بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الكرام، هذا تسجيل مقطع حوار بيني وبين عبوري قبل سنتين. نسمع ماذا جرى في هذا الحوار ونرى كيف قال أن كتابه يعلم مداعبة النساء. نستمع ماذا يقول. هلو حبيبي يا شيخ، شلونك؟ يا مرحبا، أهلا. شلونك زين؟ الحمد لله، كيف الحال؟ شفت الموضوع مالك حلو اليوم ناشره. مال على موضوع نشيد الانشاد. أي نعم. انت شنو اللي افتهمته؟ يعني انت من قريت نشيد الانشاد شنو افتهمته من عنده؟ فهمت حسب ما النصوص قالت. ايش قالت النصوص؟ يعني مثلا النص يقول يقبلني بقبلات فمه. صحيح. فهمت كما هي واضحة، يقبلني القبلة الواضحة المعروفة أقصد. لا يعني طبعا أنا قصدي هل قرأت أنا قرأت هسه. كلام من علماء النصارى مم. المسيحيين، قرأت تفسيرات بعض من تفسيرات المسيحيين. أنت سمعت هذا ولا ما لا سمعتش؟ يعني انت هل افتهمت انه الله دا يتكلم ويا داود، او الله دا يتكلم ويا سليمان العفو، او سليمان دا يناشد الله بهذا الشيء؟ يعني انت شنو اللي افتهمته من عنده؟ كيف يعني ما فهمتش القصد من كلامك؟ يعني هسه من تجي تقرا سفر نشيد الانشاد الاصحاح الاول عدد واحد، نشيد الانشاد الذي لسليمان. تمام. لا، ما أنا قرأت بعض من كلام علماء المسيحية مختلفين، هم مش عارفين من هو كاتب هذا السفر، في مختلفين فيه. يعني أنت سمعت هذا ولا لا؟ يعني إحنا حاليا مش عارفين، في البعض قال سليمان والبعض قال مش سليمان. وتأكيدا على كلامي، هذا أمامكم مصدر مسيحي للقس حبيب سعيد في كتابه مدخل إلى الكتاب المقدس صفحة 155، يقول: لم تكمل في وضعها الحالي إلا قبل 200 إلى آخر الكلام، ثم يقول: فليس من المحتمل أن يكون هو نفسه وضع السفر. وقال قبلها: أما الكاتب فلا نعرف من هو، وإن يكن سليمان قد وضع فعلا طرائف من الأناشيد فليس من المحتمل أن يكون هو نفسه واضع هذا السفر. أعتذر يا أخي، أنا عندي مشكلة في النت، كل مرة ينقطع. ايه، انت شويه عندك الانترنت ضعيف يمكن. انقطع كم مرة اليوم؟ طيب كمل. ايه فانت اللي من بحثت بهذا الشيء وقريته افتهمت انه الله دا يناشد سليمان، لو سليمان دا يناشد الله. سليمان يناشد حبيبته بحسب سياق الكلام. ايه. أيوة، قل لك سليمان يعني يناشد حبيبته. يعني اذا شخص ناشد حبيبته شلون يناشدها حسب كيف شلون مفهومك انت؟ يناشدها بحسب هذا الكلام الموجود. هو قال لها يقبلك بقبلات فمي وهذا الكلام. يعني انت شو تحس انه هذا الكلام شنو، مو زين لو زين؟ طبعا مش زين. يعني انا اسالك الان، نشيد الانشاد، ايه. رغم ان لنفرض انه هو كلام رمزي، هل انت هذا الكلام تستطيع ان تقراه امام اختك او امك مثلا؟ في طبعا نص في اقرا. نشيد الانشاد، لحظه، في نص في نشيد الانشاد يقول اه. لنا اخت صغيره ليس لها ثديان، فماذا نصنع لاختنا يوم تخطب؟ تعطيني ونصوص مجال أخرى، هل هذه اجاوبك. النصوص تستطيع أن تقرأها أمام أختك أو أمك؟ الكتاب المقدس أنا آمن به فأقرأ قدام أي أحد، ما أخجل من عنده. تعرف ليش؟ كيف؟ لأن أنا إذا أخجل من الكتاب المقدس فليش أؤمن به؟ فأني أؤمن به يعني أنت فما تقرأ هذا أخجل من الكلام عنده. أمام أختك عادي، ما عندك مشكلة؟ طبعا أقرأ أمام أختي وأمي وبنتي لأن أنا ما أخجل منه. بس أنا راح أجاوبك. سليمان، لو اعتبرني سليمان دا يحكي ويا الله، أنت قلت اعتبرني أنا الشخص دا مش يدلع فاهم. شوف، زوجته. تمام، اعتبرني أخي أنا مش فاهم نشيد اعطيني الإنشاد. مجال. يا تمام، اخي بس اعطينا مجال اعتبرني خلي أنا مش نحكي. فاهم نشيد هذا الإنشاد. هذا مو حوار هذا حبيبي، بس اعطيني مجال خلي اكمل لك اجاوب لك على النشيد الانشاد. لا طيب، تتهرب الغير امور طيب. وتظل بس الكلام الكثير ما راح تستفاد، لا انت ولا اني ولا الجمهور يستفاد. فخلي اني افيدك، انطيك اللي اني اامن به، على مود انت تقتنع او ما تقتنع، او الجمهور يقتنع او ما يقتنع، مو لو لا. تفضل. المهم بس لا تروح نشيد إلى مواضيع الانشاد. أخرى. أيوه.
بس اعطيني مجال ادري بك حبيبي، بس راح اكون حنين معك. نشيد لا لا، ما الانشاد. تكون حنين، تفضل اشرح. حبيبي، نشيد الانشاد سليمان دا يدلع بحبيبته، ايوه فاحنا نتعلم من هذا الشيء وندلع بحبيبتنا، ما بيها شيء يعني. شنو تمام. المشكلة سليمان بالموضوع؟ نبي ولا مش نبي؟ سليمان نبي ولا لا؟ سليمان نبي، بس كل الانبياء خطائين. يعني ماكو انه، نبي يعني بالعهد انت مش القديم مو انت مش خطأ. معترض على انه سليمان يداعب حبيبته؟ مش معترض؟ لا، وشنو الحرام يعني؟ حرام اذا واحد يداعب حبيبته؟ حبيبته هذه ايش صلة القرابة بينه وبينها؟ زوجته، هي زوجته. بعدين النص زين. احنا قرأنا النصوص انه قالت. طبعا للأسف انتهى الحوار هنا بحكم أن النت انقطع عندي في ذلك الوقت، فلم نستطع إكمال الحوار، وهو أصلا هرب. تبين لكم جميعا أول شيء علامات وجهه الارتباك، لم يرد على أي نص من النصوص التي أتيت بها. يا إخوة، سفر نشيد الإنشاد هذا يعتبرونه وحي، يعني النصان اللي عرضتهم أنا على الشاشة ليقبلني بقبلة فمه ولنا أخت صغيرة ليس لها ثديان، هذا يعتبرونها وحي من الله. هو لم يرد على هذين النصين أبدا، وختم باعتراف قال سليمان نبي يداعب حبيبته. في نبي يداعب حبيبته؟ اسمعوا للاعتراف هذا مرة أخرى لأنه مهم جدا. سليمان دا يدلع بحبيبته، فاحنا نتعلم من هذا الشيء وندلع بحبيبتنا، ما بيها شيء يعني. شنو المشكلة بالموضوع؟ سليمان نبي ولا مش نبي؟ سمعتم؟ قال نحن نتعلم من عنده ونداعب حبيبتنا. يا سلام، يعني كتابكم يعلمكم المداعبة، هذا اعتراف منك أنه يعلمكم المداعبة. طبعا الحبيبة ليست زوجة يعني، فهو قال حبيبة ولم يقل زوجة. ركزوا جيدا، نعيد هذا الكلام جيدا. سمعنا مرة ثانية يا عبور يعلمكم ماذا؟ احنا نتعلم من هذا الشيء وندلع بحبيبتنا، ما بيها شيء يعني. تسمعون بلا؟ حياتي ما سمعتها، قوية كتير. قوية. المهم هلا سليمان دا يدلع بحبيبته، احنا نتعلم من هذا الشيء وندلع بحبيبتنا، ما بيها شيء يعني. شنو المشكلة بالموضوع؟ سليمان نبي ولا مش نبي؟ تود عليه حشيش بعد خط الرئيس. بطل حشيش يا سيدي، بطل. من اللي زرك على الحشيش؟ ها، بطل الحشيش، لأن الحشاش هذا ديما تلقاه عيونه متنفخات وحمر. بالمناسبة على النصارى أن يحاولوا إقناع عبوري بأن يفك الحظر عني على الفيسبوك، لأن حظرني في وسط الاتفاق الذي كان سيدور بيننا، وهذه هي الصورة أمامكم من حسابه. وهكذا يكون قد تبين لكم أيها الإخوة، لم يرد على النصين اللي عرضتهم، نص يقبلني بقبلات فمي وهذا النصارى يعتبرونه وحي من الله. سفر نشيد الإنشاد هذا يعتبرونه سفر نشيد الإنشاد الجنسي، هذا ابحثوا عنه في الجوجل ستقرؤون النصوص، يعتبرونه وحي من الله. ولم يجب هذا العبوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.